السلام عليكم. أبو قبلة اتكلم عن معضلة الشر. صدقوني خلى هذه المعضلة تافهة، كلام ما فيهوش جملة مفيدة. هذه المعضلة طرحت من أكثر من 2400 سنة بصورة أعمق من كده. هؤلاء الصبية خطر على إلحادكم، براحتكم، لولا أموال الباتريون ما رأينا سحنتهم. لكن بصراحة من فترة حاب أتكلم عن هذه المعضلة، معضلة الشر، عاوز أعمل عنها حلقة. فهذه فرصة لنفكك هذه المعضلة، لنبين أنها ليست معضلة أصلا، بل هي حجة إيمانية. أيوة، معضلة الشر حجة إيمانية ودليل على أن الإلحاد غلط وأننا مكلفون. فخلونا نبدأ. لا يحصي لساني ثناء عليك، فكل صلاحي منك وإليك. عظيم العطايا مبسوط يديك، تنفق كيف شئت والشر ليس إليك. سبحانك ربي سبحانك إلهك جيد، لكن بنفس الوقت أيضا يثبت أنه إلهك شرير ولا يمكن التفريق بينهما. أو زبدة في خيار ثالث سري، هو أن الإله أصلا من أساسه موجود. إلهك جيد، لكن بنفس الوقت أيضا يثبت أنه إلهك شرير ولا يمكن التفريق بينهما. أو زبدة في خيار ثالث سري، هو أن الإله أصلا من أساسه موجود. إما الإله خير أو شرير أو غير موجود. دي الخيارات الثلاثة التي وضعها أبو قبلة لكون الشر موجود. إما الإله خير أو شرير ولا يمكن التفريق بينهما، وإما أنه غير موجود. فخلونا نبدأ بالخيار الثالث. يزعم الملحد بما أن الشر موجود، إذن الإله غير موجود. في أواخر القرن ال19 ولد المفكر الأيرلندي الشهير C.S. لويس، وكان لويس اشترك في سن المراهقة في الحرب العالمية الأولى، فرأى بعينيه العذاب والآلام، رأى محرقة الحرب الرهيبة، حرب عالمية، رأى الشر، فقرر أن يلحد. ألحد C.S. لويس نتيجة لمعضلة الشر، وظل ملحدا لسنوات. لكنه على عكس بعض الملاحدة اكتشف مع الوقت المقلب اللي خده. بدأ يقول لنفسه: ايه الضياع والهبل اللي انا فيه ده؟ C.S. لويس اكتشف انه يستحيل فهم الشر من داخل الإلحاد. مستحيل. لو كان الإلحاد صحيحا ما كناش عرفنا ان في حاجة اسمها شر او خير او خطأ أو صواب. ومن هنا سيبدأ C.S. لويس مشروعه الفكري، مشروع C.S. لويس الفكري في تفكيك الإلحاد من داخل الإلحاد، وهيصبح خلال سنوات من أقوى نقاد الإلحاد في أوروبا. أنا بعتبر C.S. لويس أقوى حد انتقد الإلحاد في أوروبا في القرن العشرين بعد علي عزت بيجوفيتش رحمه الله. أقوى كتاب صنف في نقد الإلحاد في القرن العشرين من وجهة نظري هو كتاب الإسلام بين الشرق والغرب لعلي عزت بيجوفيتش رحمه الله. فاتك الكثير أيها الملحد وأيها المؤمن لو لم تكن قرأت هذا الكتاب. رابط هذا الكتاب في الوصف. على فكرة أنا بعتبر أن مشروعي في نقد الإلحاد مجرد حواشي على كتاب الإسلام بين الشرق والغرب. المهم، C.S. لويس بدأ ينتقد الإلحاد من داخله، بدأ يستخدم معضلة الشر نفسها في بيان أن الإلحاد خطأ. بما أن هناك شر في العالم، إذن الإلحاد خطأ. كتب C.S. لويس يقول: وقد كانت حجتي أن العالم بدا في منتهى القسوة، ولكن كيف حصلت على مفهوم الشر؟ الإنسان لا يصف خطا بأنه غير مستقيم إلا إذا كانت عنده فكرة ما عن معنى الخط المستقيم. فبماذا كنت أقارن هذا العالم لما رأيته فيه شر؟ إذا كان العرض كله سيئا وتافها من الألف إلى الياء، من وجهة نظر إلحادية ليس هناك معنى في هذا العالم، وبالتالي العرض كله سيء وتافه. يقول لويس: شعوري بالبلل، شعوري بالشر، يعني أنني لست ابن هذا العالم. يقول لويس: وهكذا ففي محاولة إثبات عدم وجود الله تبين لي في ذلك الفعل بذاته
أن الله موجود، لأن الإنسان بإنكاره الخير في أمر ما يرغم على التسليم بوجود مفهوم الخير. لما تقول لي مفيش خير في هذا الحادث أو في هذه الواقعة، يبقى أنت فاهم ما معنى الخير وعارف أن هناك خير، وهذا يدل على المعنى في العالم، أن هناك معنى في العالم، وهذا أيضا ضد الإلحاد. يكمل لويس ويقول: لو كان الكون كله عديم المعنى لما كان قد تبين لنا إطلاقا أنه عديم المعنى. فالوضع شبيه بهذا المثال: لو لم يكن في العالم نور ولم تكن في العالم مخلوقات لها أعين لما عرفنا إطلاقا أن الظلمة مسيطرة، ولكانت الظلمة كلمة عديمة المعنى. لو لم يكن هناك معنى في هذا العالم وهناك غاية، لكانت كلمة الشر كلمة عديمة المعنى، كلمة ليس لها معنى. يختم لويس ويقول: لو كان الكون كله عديم المعنى لما كان قد تبين لنا إطلاقا أنه عديم المعنى. إذن لا يمكن إلحاديا إن احنا نفهم معضلة الشر. لو فهمت هذه المعضلة إذن الإلحاد خطأ. من يستوعب هذا الكلام وعنده إنصاف سوف يترك إلحاده. أيها الملحد، لو كان الإلحاد صحيحا فأنت لن تفهم أن هناك خير أو شر. الشر يعني أن شيئا قد حصل، كارثة مثلا، والمفروض ما كانش يحصل. بس هذا الكلام مستحيل لو كنا في عالم إلحادي. في عالم إلحادي لن يكون هناك معنى لتفهم أن هناك خير أو شر، وده كلام سي.اس. لويس. أيضا لو كنا في عالم إلحادي فهذا يعني أننا في عالم محايد، عالم بارد، عالم تحكمه قوانين حتمية، عالم جبري. وعالم كهذا لن يكون فيه خير ولا شر ولا غاية ولا معنى ولا أي حاجة من كده. داخل العالم الجبري الذي تحكمه الحتمية، داخل هذا العالم محل الأحداث هو نفس المحل الذي تسير عليه القوانين الفيزيائية. إذن ليس هناك ذرة تخالف قوانين الفيزياء، لا في مخك ولا في العالم من حولك ولا في السلوك البشري، لأنها كلها ذرات إلحاديا، والكل يسير في فيزياء حتمية. في عالم كهذا لن يكون هناك خير ولا شر ولا معنى ولا غاية، قوانين جبرية محايدة تماما. وده اللي بيعترف به الملحد ريتشارد دوكنز حين يقول: الكون في حقيقته بلا خير ولا شر. وسام هاريس أيضا بيعترف إن مفيش حاجة اسمها حرية إرادة، إحنا في عالم جبري حتمي. إذا لو كان الكون إلحاديا لكان من المستحيل أن تفهم معضلة الشر، لن تعرف أصلا أن هناك شر ولن تعرف معنى الشر. مفيش معادلة فيزيائية تخالف القانون. وبما أن هذا الكون ليس أكثر من ذرات وليس أكثر من قوانين جبرية، إذا لن يكون هناك خير ولا شر ولا مخالفة. فكون الملحد بيستشعر أن هناك معضلة الشر، وكون كل إنسان عارف أن في خير وشر وصواب وخطأ، وبناء على الشر ظهرت المحاكم والقوانين والدساتير والقضاء والمحاماة، في إجماع فطري إنساني على أن هناك خير وشر وصواب وخطأ. وهذا يعني أن في إجماع فطري إنساني على أن الإلحاد خطأ، وعلى أننا مكلفون، كلنا مكلف. الخير والشر والصواب والخطأ لم يكونوا ليوجدوا لو لم تكن عندنا حرية إرادة، حرية إرادة ومعنى واستشعار تكليف واختيارية. فهناك حرية إرادة عند كل إنسان على أساسها يفعل الخير ولا يفعل الشر، وعلى أساس هذه الحرية هناك محاكم وهناك أيضا معنى، وكلنا يشعر بأنه مكلف، عارفين أن احنا مكلفين. وهناك اختيارية، نستطيع أن نفعل أو لا نفعل. الخير والشر والصواب والخطأ يعنون أننا لسنا أبناء هذا العالم، يعنون أننا أتينا من مقدمة أخرى غير المقدمة الإلحادية، أتينا من مقدمة سماوية، خلقنا بمقدمة سماوية، خلقنا مكلفين، عندنا حرية إرادة، مكلفين بفعل الخير وترك الشر. وعلى هذا الأساس
استوعبنا الخير والشر والصواب والخطأ. لن تفهم الشر ولن تفهم معضلة الشر إلا لأنك إنسان مكلف. يبقى لما يجي ملحد ويكلمني عن الشر ويقول لي إن الشر دليل على أن الخالق غير موجود، فده معناه إنه بيتكلم في البلالة، ضايع. لو كان الإلحاد صحيحا لما بدا شيء أنه خير أو شر. وبعدين بالمنطق من غير كل الكلام السابق، إيه علاقة وجود الشر بنفي الخالق؟ ما هي العلاقة؟ إذا كان الأب خير وبيحب الخير لابنه، فلماذا اداله الحقنة؟ الحقنة مؤلمة، إذن الأب غير موجود. استنتاج أهبل. هل هذا منطق؟ كوريا الشمالية فيها شر، إذن لا وجود لكوريا الشمالية. قفزة غير منطقية إطلاقا. فقضية الشر ليس لها علاقة بوجود الخالق، وإنما لها علاقة بصفاته. نركز بقى في اللي جاي. الشر لن يكون معضلة إلا لمن آمن بأن الله موجود، وبأنه سبحانه مطلق الخيرية ومطلق القدرة فقط. لو كان الأب مطلق الخيرية ومطلق القدرة كان عالج ابنه من غير حقن، ولله المثل الأعلى. فإذا كان الله مطلق الخيرية ومطلق القدرة، فلماذا قدر الشر؟ هو ده السؤال. أدلنا ساعة يا أبا قبلة بنحرر عشان نصل لصيغة هذا السؤال. إذا كان الله مطلق الخيرية ومطلق القدرة، فلماذا قدر وجود الشر؟ وهذا السؤال غلط، لأن هذا السؤال يدل على فهم مغلوط عن الله. لأن الله سبحانه كما أنه مطلق الخيرية ومطلق القدرة، كذلك هو سبحانه مطلق الحكمة. فالعقيدة الدينية الصحيحة عن الله عز وجل كما أنها تثبت لله عز وجل قدرة ورحمة، كذلك تثبت له سبحانه علما وعدلا وحكمة. قدر بحكمته تكليفنا، وقدر بحكمته وجود البلاء، وقدر برحمته لأنه مطلق الخيرية ومطلق القدرة، قدر برحمته أن كل بلاء في أصله خير، كل بلاء يكتنف على خير أكبر. فأفعال الله سبحانه كلها خير وكلها حكمة. وقد تكون بعض الأقدار في صورتها شر، لكنها في الواقع تؤدي لخير أكبر. أي حاجة لو أنت شايفها شر فإنها تحتوي على خير أكبر لك ولغيرك. طيب لماذا قدر الله سبحانه هذا الشر الضئيل النسبي؟ لأنك مكلف، لأنك مختبر. ونبلوكم بالشر والخير فتنة. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. فالشر الذي تراه هو شر نسبي، لأن الخير الذي يترتب عليه خير أكبر. وما قدر هذا الشر النسبي إلا كما قلنا للابتلاء والتكليف. إذن فالشر المحض لا ينسب إلى الله عز وجل أبدا، وهذه عقيدة كل مسلم. قال النبي صلى الله عليه وسلم: والخير كله في يديك والشر ليس إليك، والشر ليس إليك. فالشر المحض لا ينسب إلى الله عز وجل. شوف قصة الخضر وموسى عليه السلام. الحاجات اللي عملها الخضر ظاهريا شر لا تحتمل، لكنها تحتوي على خير عظيم. فأنت أيها الإنسان أحكامك البشرية قاصرة، وهذا مصدر شعورك بالشر والبلاء. أحكام الإنسان البشرية قاصرة، تصوراته قاصرة، وهذا مصدر شعوره بالشر والبلاء. وكلما ازداد الإنسان حكمة وبصيرة كلما خفت البلاء في عينيه، كلما ازداد رضا بأقدار الله سبحانه، لأنه يعلم أن الله لا يقدر إلا الخير. فليس هناك شر أعظم من الخير في أي بلاء أو حدث أو مصيبة أو كارثة، وليس هناك شر مساوي للخير في أي حدث أو بلاء أو مصيبة أو كارثة، بل كل شر هو شر نسبي إضافي، الخير المترتب عليه أكبر وأعظم. يعني تخيل أي مصيبة في العالم النهاردة، أي كارثة شفتها، الخير المترتب على هذا البلاء أكبر وأعظم بكثير. طيب هنا سؤال، مش كان ممكن يحصل هذا الخير المترتب على الشر بدون حصول الشر؟ مش كان ممكن نختبر ونكلف من غير بلاء؟ والجواب: تكليف بدون بلاء يساوي تكليف
بدون تكليف. تناقض زي الشمس، ازاي عاوز اكلف من غير ما اكلف؟ كل تكليف بالبداهة يقتضي نوعا من الاختبار والبلاء، وإلا ما صار تكليفا. يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله حين سئل نفس هذا السؤال، يقول: خلق هذه الطبيعة بدون لوازمها ممتنع، فوجود الملزوم بدون لازمه محال، تكليف بدون تكليف. يكمل شيخ الإسلام ويقول: فإن قيل لم لم تخلق الحركة ساكنة؟ قيل لأن ذات الحركة فيها تحرك، فكيف تكون ساكنة؟ لم لم يكلف الإنسان بدون تكليف؟ ذات التكليف فيه تكليف، فكيف يكون بغير تكليف؟ هذا مخالف للبديهيات الأولية. فالتكليف يعني اختبار، يعني بلاء، كل اختبار فيه قدر من البلاء، هذه بديهة. ده حتى اختبار آخر السنة في المدارس والجامعات، أنت تقطع من وقتك ومن نومك ومن راحة بالك ومن سعادتك، فكل تكليف فيه قدر من البلاء، ده بديهي. والله يخلق ما يشاء ويختار، مش هتفسر انت على مزاجك. وبعدين كيف تملك أنت إرادة حرة والتي هي أصل التكليف الإلهي؟ التكليف يستلزم أنك تكون حر، حر بين الإيمان والكفر، حر بين فعل الخير أو الشر. كيف تريد أن تكون هناك إرادة حرة من غير القدرة على فعل الشر؟ إذا كنت مجبرا على فعل الخير فقط، فأين الحرية؟ أين التكليف؟ أين حرية الإرادة؟ أين الاختبار؟ إذن فالشر النسبي وبعض الألم والقدرة على ارتكاب المعصية وبعض البلاءات، هذه كلها مقتضى طبيعي لحرية الإرادة والتكليف الإلهي. طيب لماذا تخفى علينا حكمة البلاء؟ ده أيضا طبيعي، لأنك مكلف. لو عرفت حكمة كل بلاء، فأين التكليف بالاختبار والصبر والاحتساب؟ هتبقى عامل زي اللي داخل الامتحان ومعاه نموذج الإجابة، ما ينفعش. أين التكليف في هذا؟ ولذلك استمع لقول الله عز وجل: بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تأويله. يكذب بما لا يعلم حكمته. يقول ديكارت: ليس لدي أي أسباب تجعلني أتذمر على أن الله لم يمنحني قدرة أكبر على الفهم. من الطبيعي أن تظل بعض الأشياء غير مفهومة بالنسبة لي، وعوضا عن التمرد يتوجب علي أن أشكر ربي أنه لم يجعلني مدينا له بقدر نعمه علي. تخيل أيها الإنسان لو أنت مدين لله بقدر نعمه عليك، والله لو قضيت عمرك في سجدة ما وفيت شيئا من نعم الله عليك. فأنت عاوز تعرف كل الحكمة، إذن أشكر الله على كل نعمة، ولن تفعل. إذن وجود هذا الشر النسبي والبلاء وخفاء بعض الحكمة، هذا لأنك مختبر، لأنك مكلف، لأنك قد ترتقي بالبلاء وقد تنتكس. ونبلوكم بالشر والخير فتنة. في واحد هيكفر علشان موضوع الشر، وفي واحد هيزداد إيمانا. سنة الله في خلقه التكليف والبلاء والاختبار. هو الذي خلقكم، فمنكم كافر ومنكم مؤمن. الكافر هيقول لازم أفهم الحكمة من كل بلاء، وأعرف أين هذا الخير الذي يكتنف عليه هذا البلاء، وإلا فأنا كافر نظرا لوجود هذا البلاء. أما المؤمن فيقول: عرفت بالبرهان أن الله حكيم، الله عز وجل حكيم، أدلة لا حصر لها على حكمة الله سبحانه، وأنا أعجز عن إدراك كل علل حكمته، فأسلم لله سبحانه بأنه حكيم في كل ما قدر. وده شبيه بموقف الجندي الذي يطيع أمر القائد في أرض المعركة دون تفصيل عن الحكمة من كل قرار. مش لازم يعرف ما هي حكمة القائد في كل أمر، يطيع فورا لأنه تولدت عنده القناعة ابتداء. اقتنع بحكمة القائد لأن مجال الرؤية عند القائد أوسع وأكثر حكمة من الجندي، ولله المثل الأعلى. فموقف المؤمن في التسليم لله سبحانه موقف عقلاني. أما موقف الملحد فهذا موقف أرعن، موقف أحمق. لو طبقه الجندي لانهارت الكتيبة. فما بالك وحكمة الله مطلقة، فما بالك وحكمة الله سبحانه كلها خير، وأدلة حكمته سبحانه لا حصر لها.
لا يحصيها إنسان والله لو ظل طيلة عمره يبحث في هذه الحكمة. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. أدلة الحكمة لا حصر لها. شوف بس الهرمونات اللي جوه جسدك بهذا المقدار والضبط المدهش. شوف الطعام الذي خلقه الله لك، فلينظر الإنسان إلى طعامه. شوف تدبير خلقتك، شوف تدبير العالم من حولك، شوف تدبير كل شيء داخلك وخارجك. أدلة من الحكمة والإتقان لا حصر لها. فالملحد يتجاهل ما لا حصر له من حكمة الله سبحانه في العالم من حوله وفي داخله، ويركز فقط فيما لا يعرف حكمته من بلاء معين. يقول لك هو لماذا هذا البلاء حصل؟ إذن فأنا كافر بكل الحكمة. موقف سخيف. فالملحد لا يرى ولا يركز ولا يهتم إلا على ما يجهل حكمته، يركز فقط على ما تشابه عليه فهمه. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة، يتبع فقط ما تشابه عليه فهمه ابتغاء الفتنة عن دين الله سبحانه. أما المؤمن فيقول كل شيء محكم فلا يقع بلاء إلا لحكمة. نظرة المؤمن أعلم وأحكم وأشمل وأصلح بكثير من نظرة الملحد القاصرة الخاطئة. فما ظهر البلاء في كون محكم إلا لحكمة. خليني أديك مثال لذيذ هيعرفك إن موقف المؤمن عقلاني. دكتور الجراحة لما بيفتح بطن المريض في عمليات الجراحة بيلاقي تلافيف الأمعاء بتاخد شكل معقد جدا. الطب لغاية النهاردة مش عارف لماذا تتخذ الأمعاء هذا الشكل المعقد الغريب، حتة طالعة حتة نازلة، حتة داخلة هنا حتة طالعة من هنا، شكل غريب جدا. لكن لأن الطب علم بما لا حصر له من أدلة إن كل حاجة جوه جسم الإنسان بشكل معين وفي موضع معين لابد لها من سر ولا بد لها من فائدة، إن لم نعرفها اليوم سوف نعرفها غدا. لماذا هذا الهرمون بهذا القدر الضئيل جدا؟ عرفنا النهاردة إن هذا القدر هو القدر المثالي. لماذا ضربات القلب تسير بهذا المعدل؟ عرفنا النهاردة إن هذا المعدل هو المثالي. فالطب عندما رأى أن كل شيء متقنا في جسم الإنسان أيقن أن شكل الأمعاء بهذه التلافيف وهذا الشكل الغريب لابد أن يكون متقنا. ولذلك ومع أن احنا لغاية النهاردة مش عارفين لماذا الأمعاء تتخذ هذا الشكل، إلا أن أي دكتور جراحة بعد ما يخلص عمليته بيرجع الأمعاء لنفس شكلها داخل البطن، بيحاول يحرص إنها تعود لنفس الشكل الذي كانت عليه، ما بيحاولش يعمل أي تعديل فيها، لأنه يوقن أن هذا الشكل هو الشكل الأمثل، مع أنه تخفى عليه حكمته. فالإنسان لما سلم بحكمة الله ابتداء سلم بحكمته سبحانه في كل ما خفيت حكمته. وهذه عقيدة أي مسلم، التسليم لأقدار الله سبحانه. قال النبي صلى الله عليه وسلم وتؤمن بالقدر، تؤمن بالقدر خيره وشره. فالإيمان بتقدير الله سبحانه هو دين المسلم. ترضى بتقدير الله سبحانه في كل شيء. قال النبي صلى الله عليه وسلم ولو أنفقت مثل أحد ذهبا في سبيل الله ما قبله الله منك حتى تؤمن بالقدر وتعلم أن ما أصابك لم يكن ليخطئك وما أخطأك لم يكن ليصيبك ولو مت على غير هذا لدخلت النار. فالمؤمن يسلم لكل أقدار الله لأن كل أقدار الله خير، وهذا هو الموقف العقلاني. في غزوة الأحزاب عندما اجتمع الأحزاب حول المدينة حتى يقتلوا الصحابة ولم يكن يفصل بينهم وبين المدينة إلا خندق، ساعات أيام وسيعبروا هذا الخندق. ماذا فعل الصحابة في هذا الموقف المدهش؟ قال الله عز وجل ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. فماذا كانت النتيجة؟ أرسل الله عز وجل على جيش الأحزاب ريحا عظيمة فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها. فكل تقدير الله عز وجل فيه كمال الخير وكمال الحكمة، فلا بد أن تسلم ولا بد أن ترضى، وفي هذا نصرك
ونجاتك. انت متخيل ان لولا البلاء ما كنتش هتطلع من المكان الذي ولدت فيه؟ لولا وجود الشر، لولا وجود البلاء لما كان هناك حضارة، لما كان هناك مدن ولا بيوت ولا مصانع ولا عمل ولا بحث ولا طب ولا اختراع ولا أي حاجة. ما كناش هنحتاج أصلا إن احنا ننتقل من مكان الولادة. لا شر ولا عناء ولا بلاء ولا تعب ولا مرض. ليس هناك مشاكل حتى أبحث لها عن حلول. فأيها الإنسان تدبر حكمة الله سبحانه في وجود البلاء، واتق الله فإنك مكلف. في بقى حاجة خلت معضلة الشر تنتشر في الغرب بصورة رهيبة. الحاجة دي أنا بسميها مغالطة درجات الحرارة. ما معنى هذا الكلام؟ في ضخ إعلامي رهيب ينقل لك مصائب الدنيا كلها في لحظات. زلزال هنا، بركان هنا، حادثة هنا، متحور لفيروس هنا. وهذه طبيعة الإعلام، إنه بيركز دايما على الخبر الكارثي. لكن في الواقع مفيش إنسان بيتعرض لهذه البلاءات مجتمعة، فكل إنسان يبتلى بقدر محدود من البلاءات، ويعيش في المقابل ويحاط في المقابل بجبال من النعم والخيرات والفضل الذي لا يحصى. فمن هذا الذي ينكر نعم الله عليه؟ فالخير هو الأصل، هو الطاغي، والشر نسبي إضافي لحكمة لخير أيضا. فالزلزال يحصل في دولة كذا يؤثر على بعض البيوت، لكن بقية بيوت الكوكب مستقرة. مرض حصل لفلان لكنه متعافي من آلاف الأمراض الأخرى. فمشكلة الإعلام إن هو بيجمع مصايب الدنيا كلها في لحظات، فيتأثر الإنسان. لماذا توجد كل هذه البلاءات وتبدأ تنتشر معضلة الشر في الغرب؟ درجة الحرارة في مصر 40 درجة، وفي العراق 38، وفي إيطاليا 42. فكيف يحتمل إنسان حرارة تصل إلى 120 درجة؟ والواقع أن هذه الحرارة مقسمة على بلاد كثيرة. فاللي بيجمع مصايب الدنيا هذا يقع تحت مغالطة درجات الحرارة. فالذي يجمع المصائب ثم يناقش معضلة الشر، هذا وكأنه يصور أن إنسانا واحدا تقع عليه كل هذه المصائب. ففي الواقع البلاءات مقسمة، والنعم والخيرات والفضل على كل مبتلى لا تحصى. النعم المحيطة بكل صاحب بلاء لا حصر لها. فلا بد أن نستشعر بألطاف الله سبحانه، نستشعر بنعمه التي لا تحصى. إذن الخيارات الثلاثة التي وضعها هذا الملحد لم يضع معها خيارا رابعا، وهو أن الله حكيم. البلاء ده حاجة مدهشة. أغلب الملتزمين، أغلب الدعاة إلى الله عز وجل التزموا بعد بلاء أصابهم أو رأوه. فالبلاء كان سبب في اهتداء أغلب الذين اهتدوا. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: العبد قد تنزل به النازلة فيكون مقصوده طلب حاجته. واحد يحصل له بلاء فيكون عايز هذا البلاء يرفع عنه، يكون في أول أمره قصده حصول ذلك المطلوب من الرزق والنصر والعافية، ثم الدعاء والتضرع يفتح له من أبواب الإيمان بالله ومعرفته ومحبته والتناعم بذكره ودعائه ما يكون هو أحب إليه وأعظم قدرا عنده من تلك الحاجة التي همته. وهذا من رحمة الله بعباده، يسوقهم بالحاجات الدنيوية إلى المقاصد العلية الدينية. واحد يبتلى فيدعو الله سبحانه أن يرفع عنه هذا البلاء، ومع الدعاء والتضرع يقترب من الله شيئا فشيئا، يزداد إيمانا، يزداد معرفة بالله عز وجل، يزداد محبة لله سبحانه، فيهتدي وترتفع درجته وينسى البلاء الذي أهمه أصلا. الإنسان أتى لهذه الدنيا ليختبر، أتى لهذا العالم ليكلف. والإنسان في كل خطوة في حياته معرض، هل يفعل الخير أم يفعل الشر؟ ودراما وجود الإنسان في هذا العالم لابد وأن تجسد نوعا من أنواع صراع الخير والشر. وعشان كده لن تجد رواية ولا قصة ولا فيلم إلا وفيه نوع من أنواع صراع الخير والشر. ليس هناك رواية عبر التاريخ
تخلو من الخير والشر، صراع الخير والشر. ممكن تلاقي رواية البطل فيها ليس الملك وإنما الخادم بتاع الملك، لأن صراع الخير والشر يدور في إطار هذا الخادم بصورة أعمق، فعشان كده صار هو بطل الرواية. صراع الخير والشر سر الوجود الإنساني في هذا العالم وسر التكليف. الإنسان في كل أفعاله خاضع للتكليف الإلهي. التكليف الإلهي ليس هناك أولى منه في هذا العالم. التكليف الإلهي يستشعره الإنسان في كل موقف في حياته، في كل خطوة. أعمل الصح ولا الغلط، الواجب ولا المصلحة، أؤدي الحق أم أفعل الهوى. كل خطوة في حياتك أنت فيها مكلف، وهذا من أكبر الأدلة على صحة مبدأ الرسالات. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا وهديناه النجدين. فصراع الخير والشر هو أحد أكبر البراهين على أنك أيها الإنسان مكلف ولست هملا. ثم يأتي من يحتج على الدين بأن هناك شر، لا يدري بحديثه عن الشر أنه يهدم إلحاده ويؤكد أننا مكلفون. تمنينا لو كان هؤلاء يبحثون عن الحق بإنصاف، والله ما احتجنا لكل هذه التحريرات، لكنه الهوى والمصلحة والحرص على لفت الأنظار. صراع الخير والشر. نطلع أنا وياك محاورة مناظرة. بيقول الأستاذ أحمد نطلع أنا وياك مناظرة، يريد أن يشتهر على حساب أحمد الشقيري. هي دي المشكلة اللي بتخلي الناس دي صعب جدا يذعنوا للحق، صعب جدا إنهم يسلموا للحق مهما تبين. مشكلة الهوى. أضف طبعا إليها مشكلة الجهل بالإسلام والافتراء على الإسلام بالجهل. يعني متخيل واحد زي ده بينتقد الإسلام وهو متخيل أن القبلة، قبلة الصلاة، تنطق القبلة. مفهوم أنه في شيء اسمه قبلة للصلاة. شو هي القبلة؟ توجه لشيء اسمه القبلة، والقبلة هو المكان اللي المفروض يكون فيه الكعبة. قبلة قابلة للانطواء مع الأفق، اتجاه القبلة. متخيل واحد زي ده بينتقد الإسلام وهو لا يعرف الفرق بين الأنصار والنصارى. لما أهل المدينة من المسيحيين واليهود وأديان مختلفة سمعوا أنه في دين جديد اسمه الإسلام وأصحابه عم يتم اضطهادهم في مكة، فدعوا محمد وصحابته أنه يجوا على المدينة لحتى يعيشوا بأمان ويمارسوا الدين تبعهم بحرية. فحصلت الهجرة الشهيرة. حصلت الهجرة لما المسيحيين استقبلوا النبي صلى الله عليه وسلم في المدينة. أراها الأنصار فافتكر إن هم النصارى. سبحان الله، لما فكرت أعمل هذه الحلقة في الرد على هذا الملحد استخرت، فكان الورد بتاعي في ركعتي الاستخارة عند قوله تعالى: وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم وكانوا يقولون أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم. والله كان هذا وردي لما فكرت في الرد عليك. فنسأل الله سبحانه أن يهديك قبل أن تموت، أو يصرف شرك عن الصبية الذين تقوم بالضحك عليهم بحلقاتك مستغلا جهلهم وقلة علمهم، وبتعمل مونتاج وموسيقى في الخلفية وحركات. والله لو شبهات الملاحدة قرأت مكتوبة لربما لم ينتبه إليها الكثير، لكن شغل المونتاج والموسيقى والمؤثرات البصرية هذه تشعر الصبي الصغير بالهزيمة النفسية قبل أن يستمع للشبهة أصلا. فأنا بعترف أنكم بتستخدموا أساليب ذكية، لكنه ذكاء الشيطان، والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. والله لا يتابع هؤلاء ويتأثر بالسخافات التي عندهم، ولا يحاول أن يبحث عن إنقاذ نفسه من الضلال وكشف ما عند هؤلاء من الكذب والجهل إلا مختوم على قلبه. هؤلاء ينكرون بصائر الحق البينة، مش بيشتغلوا غير على شوية شبهات الرد عليها يسير، لكن المونتاج والحركات بيأثروا على صبية صغار. لكن أبشروا، هؤلاء الصبية سيفهموا اللعبة مع الوقت، وسوف يتحولوا إلى دعاة إلى الله عز وجل، وسوف يركزوا على هدم مشروعكم في الشرق والغرب. ثم دعوني أسأل، هل استطاع الإلحاد أصلا أن يشبع الجوع الوجودي عند الإنسان ولو بكلمة؟ جوع الحاجة لمعرفة لماذا هو إنسان، وما معنى إنسان،
ولماذا هو هنا في هذا العالم؟ وإلى أين مصيره؟ هل استطاع الإلحاد أن يوقف هذا الجوع الوجودي ولو بكلمة؟ كل ما يفعله الإلحاد إن هو بيسقط الملحد في العبثية والعدمية، بيخليه زي السكران حتى ينسى أنه مطالب بتقرير مصيره. كل إنسان يعلم من نفسه علما ضروريا بأنه مكلف. مهمة الإنسان في هذا العالم أن يفهم غاية وجوده. الإنسان لن يعرف أنه إنسان، الإنسان لن يعرف معنى أنه إنسان ومعنى وجوده وغاية وجوده إلا لو عاش وفق ما أراد الله سبحانه. فقط إذا عاش الإنسان وفق ما أراد الله سبحانه هيفهم لماذا هو هنا، هتطمئن نفسه، لأن ساعتها نفسه توافق الفطرة فيطمئن ويهدأ. والإنسان عندما يعيش وفق ما أراد الله سبحانه فإنه يدل الناس على الله، يدل الناس على هدي النبي محمد صلى الله عليه وسلم. هذه أكبر مهمة، ينقذ الناس من النار بحسب جهده بحسب استطاعته. هذه من المفروض إنها تكون غاية حياتك. كل واحد فينا المفروض دي تكون مهمته أيا كان سنه أو مكانه أو علمه، يدل الناس على الله سبحانه، يدل الناس على هدي النبي محمد صلى الله عليه وسلم. قال الله عز وجل على لسان نبيه محمد صلى الله عليه وسلم: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. فسبيل النبي صلى الله عليه وسلم وسبيل من اتبع النبي محمد صلى الله عليه وسلم هي دعوة الناس إلى الله، ندل الناس على الله سبحانه، تدعو إلى الله عز وجل على بصيرة بحكمة وصبر. المفروض كل حياتك وكل أهدافك تصب في هذا الطريق، دعوة الناس إلى الله، تدل الناس على هدي النبي محمد صلى الله عليه وسلم. وكل حاجة بعد كده، الزواج، العمل، حياتك اليومية، المشاغل، كل حاجة تأتي تبعا لهذا الأمر. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. كل حياتي لله عز وجل، كمال العبودية لله في كل صغيرة وكبيرة. هذا الذي من أجله أتينا إلى هذا العالم، وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. أصلحنا الله وإياكم ووفقنا جميعا لأن نعبده حق العبودية. اللهم آمين. آسف لو أطلت عليكم، والسلام عليكم ورحمة الله. ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله وشاقوا الرسول من بعد ما تبين لهم الهدى لن يضروا الله شيئا وسيحبط أعمالهم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله ثم ماتوا وهم كفار فلن يغفر الله لهم.